السلام الدراري ان شاء الله دابا غنديرو واحد ليكسبليكاسيون. سامبل واحد ليكزامان اللي تحط اس 2 اللي في لابارتي الكتروسينيتيك 2 de la faculté de Hassan 2. Inch'Allah, on dire l'explication pour mieux comprendre les choses. Madame, قال لك déterminer le courant entre A et P ou là, le dipôle A et P par une application de loi de Kirchhoff, la dualité de Norton, la théorème de Norton. Donc première chose غنشوفوا حنا واخا ما عطيناش تيفنان غنشوفوا تيفنان اللي لقاو فيها الدراري بزاف ديال اللي ديجا كيلقاو فيها الدراري بزاف ديال الصعوبات. دونك تيفنان، دونك اول حاجه غنمشي للسيركوي ديالي غنشوف واش كاين عندي شي اختصارات. شوف عندك 20 افيك 20 100 كيفاش دايرين هادو اون باراليل نجمعو في ريزيستانس وحده نسهل عليا لي كالكول. دونك ريزيستانس ايكيفالون تيغال 20 سير 2 تيغال 10 اوم. علاش طبقنا القاعده 1 سير ار 1 سير ريزيستانس ايكيفالونت هي 1 سير ار 1 بلس 1 سير ار 2 غتوحد المقام وغتلقى نفس لو كالكول، ولكن بما انهم عندنا نفس القيمه غتقسم جوست على 2. دونك غنمشي نرسمو الشيما ديالنا. عندنا واحد ريزيستانس 20 اوم، ان جينيراتور volt ici, un autre résistance 20 ohms, un générateur comme ça 5 volts. نجيبو ديك الريزيستانس équivalent نحطو هنا. فوالا دي choses extraordinaires 10 ohms et voilà. علاش درت بحال لو بوان ا لو بوان بي؟ علاش درت بحال بور يعني بروميير شوز باش نديتيرميني بار ابليكاسيون دو تيفنان خاصي بين هاد اون دي برانش لا شارج انتر لي ا اي بي او لو سيغمون اي بي، يعني داكشي اللي بين ا و بي غنحيدو فوالا غنخدم. دونك باش نجيب دو او تيفنان هادي هي البروميير ايطاب غتكتبو نتوما في الورقه ديالكم، منحتاجش نكتب لكم انا شي جوست انا كندير واحد ليكسبليكاسيون. او تيفنان واش كيباسي هنا شي كورون؟ نو ما كاينش كورون هنا، كاين الخوا الخاوي هنا ما كاين حتى وزه. يعني هاد لو كورون اللي هنا لا طونسيون اللي هنا هي اللي هنا لا ميم بوتونسيال ماي فريند، لا ميم بوتونسيال. عندها واحد ديمونستراسيون تري زوتيل ولكن دابا ما كاينش لو كا باش نديمونطريوها دابا. دونك ها هو غيكون لو سيغمون اي بي. دونك اي بي دونك لا طونسيون هنا هو شحال؟ شنو هو او تيفنان كتساوي في هاد لو كا؟ انت غنسموها انت او تيفنان هي اي ا بي اللي هي في دو ا موان في دو بي. كنديرو لها هاد اللعيبه بحال هكا هي 10 فوا اي. شو سامبل بور تروفي اي ماي فريند، بور تروفي اي ما نديروش لوا دي مايل هنا، نديرو لوا دي مايل وغتشوفو كيفاش كيخرج داكشي ساهل الطريقه. كنديرو سولا لوا دي ميلمان. كيقول لك لوا دي ميلمان عندك السيركوي اون باراليل، هنا ما كاين حتى اليمون، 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 هنا ما كاين حتى اليمون. اش كيقول لك لوا دو ميلمان؟ كنليو هذا بار ان ماس كوم سا فوالا ماس بحال هكا الهيكل اللي كنسموه في اللغه العربيه. دونك هذا بحال مشى لزيرو. دونك سا في دير كو في دو ا كومبيان. اش كندير؟ بحال لا بورن هذا هو لو موان هذا هو لو بليس. هذا موان كيشوف كنجي ندير بحال هكا موان. اش كندير؟ كنشد هاد 10 ديال لا جينيراتور كنقسم على سا ريزيستانس بلس هذا فين كيشوف في البلس. دونك 5 سير 20 بلس واش هنا كاين شي جينيراتور؟ نو هي 0 سير 10 هي 0 ماشي داك الفيلم ديال الزيرو. فوالا كنجي لتحت كندير ريزيستانس على المقلوب ديالهم 1 سير 20 بلس 1 سير 20 بلس 1 سير 10 كالكول. دونك بار كالكول غادي نلقاو نحسبو ياك بار كالكول نشوف لو كالكول شنو درت لي انا. دونك نكالكولو بار دونك بار لو كالكول غادي نلقاو بانه غنلقاو موان 1,25 فولت. دونك جوست دو كالكول موان 1,5. عندنا واحد القاعده اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان في دو ا هي ار فوا اي. Ça veut dire que R sa résistance والاي اللي بنحسبو دابا بحال اي بنحسبو. دونك انا اول حاجه اللي ما درتش لكم هنا شنو؟ اول حاجه كنمشي للسيركوي كنوجه هذا اون كونفونسيون دو ريسيبتور.
هو كيخرج ديما من البليس، باقي ما وصلش لي اي. هذا ديجا انا سميتو لكم اي هنا، غنسمي هذا هو اي. صافي فوالا. نسمي هذا هو مثلا هو اي، هادو اللي خارجين، ونسمي هذا اللي داخل. هادو كنسمي اربيتر، اربيتر. نسمي هذا بار اكزومبل، نسمي هذا مثلا هو اي زيرو، نسمي هذا هو اي، نسمي هذا هو اي ان. خاصي هنا جوست نراعي لوا دو نود، يعني واخا يكونوا واحد خارج وجوج داخلين، جوست نراعي لوا دو نود، راه تخرج لنا لا ميم ريزلت، تخرج لنا داكشي سامبل، ويخرج لنا داكشي زوين. فوالا. دونك فوالا، اي زيرو خارجه، اي ان. لوا دو نود اش غنلقاو؟ غنلقاو بان اي زيرو بلس اي ان تيغال نو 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 اي، حيت من جوج خارجين تساوي اي ان. يعني لا سوم دي كورون اونترون اي تيغال لا سوم دي كورون سورتون. عندنا واحد لا باز تري تري زوتيل، واحد القاعده كتقول لك ابسيلون بلوز او موان ابسيلون دو اي دو كان. فوالا. فوالا. هي هاد القاعده اللي طبقنا هنا. دونك هنا حتى مبقاش الوقت ليكزامان، ان شاء الله تكون الفرصه القادمه نحاول نشرح هادشي، نحاول نطلع هادشي هنا باش تحس. فوالا فهمتوني دابا علاش درت اي. دونك فوالا، مشيو معايا بشويه الدراري. دونك نحاول نكملو.